خليك هكاك أول. بالرسمي 2 في 1. اهلا بكم في تحدي 2 في 1، تحدي اللي نتنافس فيه انا وصحابي في معلومات كرة القدم. الزوز هذم في الحلقات اللي فاتوا ربحوني، وانا مانيش نعدي الموضوع هذا بالسهل. وكان فاتوكم الحلقات اللي فاتوا ما تفرجتوش فيهم، لازم تمشيو تتفرجوا فيهم. حتى كان تفرجتوا تنجموا ترجعوا تتفرجوا. سؤال رقم 1، من عام 2006 الحارس فوستر عمل أكثر عدد saves لتوا، قداه من saves عمل؟ في ال Premier League ولا في الماتش؟ ال Premier League. واضح. معناها بعدد ماتشات ولا total نتاع ال saves saves total saves. saves. من 2006 حتى كشل تو، اللي هما عندك. هو déjà عامل record معناها. اي، في بالي حكايه déjà. برشا الشباب هرب. ال 2000 هذا نتصور تيليميني من تو خير. شكون؟ انا 499 وجدي. الإجابة الصحيحة 200. 1248. السؤال رقم 2، آخر مرة يكمل فيها ايفرتون في ال top quatre في أما عام؟ ايفرتون فما عام باهي اللي هو مش هي مش هي. هذا السؤال سيد الحكم. كمل. 2005. ياخذ نقطتين. 2005. 2005، 2007. 2013 في بالك الحمد لله قيد نتاع النقاط. لوكاكو انا ولا عام هذاك. انا نقطة وجدي زوز وال zéro على يسار. باهي تاكيش. اللي هو وجدي ينقل بالزوز. هي. السؤال رقم 3، الفريق سان لورينزو الأرجنتيني. الأرجنتيني قديش عندها من championnat في بطولة الأرجنتين؟ باهي سان لورينزو، مارادونا، ماكري، بيلي. هذه يا صاحبي فخ حاسه ماهيش هزه جملة. فريق عريق. لا، عندهم لا. برشا غنى virage باهي تايم. حطيت. 9. حطيت. والفائز هو أنس. فريق عريق. هذا 15 من championnat. فريق عريق. اسمعني، نعملوا تكتيك انت فوق. العاب الحظ ما تمشيش معايا. نو كيفاش تربح؟ تكتلات، تربح بالتكتلات. ايه تكتلات. سؤال رقم 4. السؤال رقم 4، سام جونستون أكثر حارس عمل saves في ال saison 2020 2021. وين؟ قديش من save؟ فانا قارة. في إنجلترا. باهي واضح. قدام من save. قداش من قداش عمل من save؟ save save في في عام. ال saison 2020 2021؟ باهي. هذا حديث بين. ضربت بعيد أنا. صحيح. ضربت بعيد أنا. باهي، والفائز هو وجد 166. 166. شويه شويه لخفت. ماكش بعيد بالرسم وبديتوا زاد تستعملوا في التكنيك واحد لا. لا والله لا، قصدي بقى قداش حطيت انت؟ 75. ظاهر ما استعملت وجهي لا. خليك هكاك أول. بالرسمي 2 في 1. السؤال رقم 5، روبرتو ديناميت هو الهداف. منيك والله منيك برا. السؤال رقم 5، روبرتو ديناميت هو الهداف التاريخي في بطولة البرازيل، قديش ماركة؟ اكثر من بيليه الراجل. في عام ولا في تاريخي تاريخي في عام. تاريخي معناها لازم قدام ماركي في البطولة باهي صاحبي. البرازيلية. فهمتك يعني. هذا لازم يعاود يقرا من جديد. هكا انا نقول. تايم 760، 799، 250. هو وجد. ليه 700؟ 90 هدف. اكثر من بيليه الراجل. قداش؟ 90 هدف. آه. بطولة البرازيل. انا الالعاب هذه قوي فيها، قوي فيها. تستخدم، تحب على تستخدم. مش تستخدم، هذا logique، انا نلعب بال logique. هذا اللعب blank. صح شيف. سؤال رقم 6، اللاعب السابق لريال مدريد لوكا مودريتش قديش هز من titre مع الريال؟ نجم نحسبهم. إيه، هو normalement اكثر joueur titré، لا بنزيما هو بيناته هو بنزيما، donc نحطو. donc ال time ما لحظه لحظه لحظه. طيب. والفائز هو انا. فاستي. لاعب. 28 نقطة. 22. يعطيهم. مع الريال باريس. 26. c'est l'impossible. أكثر واحد فيها والله. هاي هاي هاي. السؤال رقم 7، كم عدد أهداف تيري هنري؟ مع نادي ارسنال في جميع المسابقات. ليه ما تتفهم؟ تتفهم خاطر خطي انا شنو هي ذيك 2 ولا 3 ولا 7؟ والفائز هو انس. 189 بالضبط. 228 هدف. صح والله باش نخدم على 195. والله باش نحط 215 والله. بعد ما مش ساهل توصل للمئات. تي السؤال رقم 8 وقبل الاخير. عدد ماتشوات اللي لعبها انيستا مع برشلونة في جميع المسابقات. مع برشلونة ايش معناها هذه l'option اللي زدتها؟ معناها مش في الليغا. واضح سؤالي. تحسب فيهم؟ طيب هيا صاحبي شو تزيد تخمم؟ صح انا مقيلة ما مشيتش بالباهي. والفائز هو فاستي. ليه؟ 674 480 وانت 405. مش حسب العام. ياخذ في راحته بزايد. مانيش حسب العام. انا مانيش نستعمل time خويا، يعطينا time خلينا ننزل. السؤال رقم 9. عدد الماتشوات اللي لعبها بوفون مع ايطاليا. المنتخب الايطالي. جوي ما لعبش برشا. ما لعبش برشا وتتفرج. طلع حمد جيبها صحيحه. طيب سامح براسي سعيد. لا ما انا نحكي على جنب. لا لا لنا عندك. لا عندك وجدي وربح 176. ضمن مسابقة Champions League كانت دارت نهار 29/5/2021 مقابلة النهائي بين زوز فرق اللي هما مانشستر سيتي وتشيلسي اللي انتهت 1-0 لتشيلسي. إدرسون. OK. مندي. صحيح. باهي انا مانيش عارف موجود ولا ما نفكر ثم تفلسيفة عملها جوارديولا. مستحفظ برايي. اعطيني دي بروين. دي بروين لعبوا خارج. الكاي هافيرتز صاحب الهدف الوحيد في المقابلة. موجود. دياز axial سيتي. موجود. روبن. باهي وولكر. موجود. مادام كاي هافيرتز خلينا في الكاي الاخر جوندوغان. ايكاي. هذاك اللي فيه مخ. التفلسفة اشتغلت فيها كانت وبينات. لا يضاع عليك. فودين. في الفودين. موجود. باهي اعطيني رودري. خلينا جبت تفلسفة مش جبت لك شي تيح فيها. متوقع جدا جدا هذا اللاعب. باهي كان لعب هو شو اسمه غادي. امسك finale تعدى ستونز اللي مع دياز في اللاك. صحيح. انس جبت ستونز. نسول عندي برشا. باهي جيمس. جيمس موجود. واضح. شوف لي رياض محرز. موجود. باهي كاليدو كوليبالي في تشيلسي. ماهوش موجود. ماهوش موجود. كيفاش ماهوش موجود؟ باهي كاو ماهوش موجود. ماهوش موجود. l'axial les axiaux. باهي كانسيلو. لا ماهوش موجود. لا كانسيلو شبيه ما لعبش. شباب زوز strike زوز strike وانا واحدة. واحدة. باهي اعطيني انزو مازال ما مشيش donc strike. الاخ صديق جوارديولا برناردو سيلفا. موجود. باهي تشيلسي راح تبزيد ظهر. تياغو سيلفا. موجود. 93. اكيد نيتنا كي مازال ما مشيش. اكانجي ما مشيش. يروح. باهي en principe l'arrière gauche نتاع تشيلسي كان مانيش غايص بن شيرويل. بن شيلويل. موجود. بن شيلويل. مقتلكم يا صاحبي. شوف الغمقة هذه عندك مندي. تاع السيتي. مندي الاخر. ما لعبش. ضاري في الحبس. بنجامان مندي. لا لا لا. لا. فماش مش موجود. نقولو كانتي. صحيح. خوان خيسوس. اخترعته تو بالطبيعة علاش. إيه، خيسوس l'attaquant. جابرييل. ثلاثة. أول واحد. نكور وحدي هاني لنا صح. نبداو برقم واحد. شدوا. جورجينو. موجود. باهي لعبة جورجينو. زيدني كوفازيتش. لا غلط. باي ما ولا كورش في ثقة في تشيلسي. النفس، ولا ثقة في النفس. شكون؟ لا، لا، لا. كيفوسيلي شكون؟ باهي كيفوسيلي لعب معاه في اللاكس ما نعرفش attaquant كاي هافيرتز. تايمر. على اليمين ما نعرفش، على اليسار طيب. ما نعرفش. طيب. سترايك. لاعب. اش مازال بلاش مازال. دايما ما يمشي كان معايا انا. بالنسبة للسيتي مازال عندك زينشينكو اي وستيرلينغ. وعلى زينشينكو. باهي. بالنسبة لتشيلسي les pivots ثلاثة شكون؟ pivot ثلاثة شكون؟ 3 4 3 4 3. اي شكون؟ مازال عندك ازبيليكويتا ومازال عندك ميسون ماونت ومازال عندك جراو. لوج على ماونت انا. فيرنر وقتها في تشيلسي. وفيرنر. اي نعم. نتعداو للتشكيلة الثانية واللي هي مقابل demi-finale Coupe du Monde 2022 اللي جمعت بين فرنسا والمغرب. تفضلوا الولاد. نبداو من وجه. نبداو من سي وجدي. ياسين بونو. صحيح. عز الدين وناحي. صحيح. خلينا نمشيو منظمين بالتشكيله. خلينا في المروك. هاي. عمرابط. صحيح. مبابي. ظاهر خلينا في المغرب. خلينا نضمن اسمه معاه. لوريس. بعد القضية صحيح. صحيح. كمل انت ماك عميق وكذا. شو نكمل؟ سميهم 22. يوسف نسيري. صحيح. بوفيل. صحيح. عجبتك ولا ايه؟ الاخطبوط ياسين بونو. ما نعرفش. الذاكرة تسمى. ما تسميش. ولا لا سمعت. سترايك. ولا لا سمعت. ركز على ركز. سترايك كادو. اشرف الحكيمي. موجود. ما تخليش يهرب عليكم انا السعادة. تكورت به. اقوى تسعة في العالم لوليفيي. موجود. احسن joueur في ال tournoi اللي هو جريزمان. موجود. احسن joueur في أحسن tournoi joueur. 2018. لا في 2022 هو باهي. احسن joueur. غير كرة قدم ماهيش عادلة. ما هيش عادلة جميل. حكيم زيش. موجود. باهي نمشيو شاكك فيه هو ما لعبش، انا في بالي الماتش هذاك لعب تيو. تيو لعب ماركا. في بالي لعب الماتش هذاك. لعب وماركا. هكاك. ماركا وخذا لهم les matchs. ايوا ما لعبش في الماتشات اللي قبلها. خيط الوجه. زيدنا حكم. عطينا نايف اجريد. للاسف موشو. striker رقم. شكون لعبت مين؟ هو لعبت بالماء. نايف اجرد لعب اما دخل من البنك خاطر رومان سايس تضرب. انت ايش تحب طب؟ رومان سايس. سايس. اوكي موجود. ديمبيلي. موجود. بديت نكمل انا. انا استفيد. صحيح. كالعادة تتسميهم الكل. اي باهي مازال لنا الوسط إيه، اعطينا شكون مازال قدام joueur مازال. مازال لك ثلاثة. برشا مازال. 3 4 5 5 في فرنسا. 3 في المغرب. ومازال لك 1 2 3 3 3 في المروك. 3 في المغرب. إيه، لعب بونيحي ومرابط. donc عندي انا نسيت تعطيني تعطيه رابيو. والله جيت شنو ما نعرف صح. éliminé. هو جملة ما عندي حد. الاخ تشاوميني لعب. موجود. نسيت انا في مخي 2018. باهي تشاوميني وسط مع استناني نمشيو لل axial، خو تيو لوكاس. لا. مش موجود striker واحد. l'axe اللي لعب نهارتها كوناتي. موجود. ذاكرته قوية انس. ليه بتفكروا ترى؟ ولا مريض الساعة. تفكروا متفكر. ولا تنجم تكون فما ثغرة قانونية. ليه ولا متفكر؟ الله هو. تشك في حاجة. مازلت نكمل. برشا حاجة أنا نشك. مازلت نكمل. بالله تعطينا بوستوات، نجم يعطينا بوستوات. يعطيك انا أعطيه حفظهم. بوستوات انا من نتبرع. مازال l'axe، مازال l'axe مازال و demi. axial في فرنسا و arrière droit في فرنسا ووسط في فرنسا. و l'axe في المروك. ومازال زوز اكسيالات في المروك. واحد لا l'axe. على كاس axial. رومانسي سميته. زوز اكسيالات مازال تلعب ثلاثة. si. باهي عندك شو اسمه؟ نجم تنحي لي strike سيد الحكم. لا. على حسن لا، السيرة خلينا لا، نرجع لا، معاه. ما سير والسلوك انت عندك سوق معايا ماكش ها. باهي استناني نجم يعمل نسميه معاك صح. الخير. ال axial الثالث نجم نسميه. هاي تفضل. ماكش تسميه. يلعب في السعودية تو نجم نسميه مزاك لعب اللي هو يلا عندنا وقت مش نلعب بالسباع. باهي شوف لي اوباميكانو. شوف له. شوف لي اوباميكانو. شوف لا، لا، شوف. هاي هاتهم لنا خلينا نكملهم. وجدي يحكي. مازالت واحدة، مازالت واحدة. strike. مازال عنده strike. ال axial الثالث اللي لعبنا بثلاثة. شكون انتم؟ المروك. بدر بانون الثالث. strike انس اللي يفرح بيه. من الثقة في النفس. باش نتعلم. نتعلم تحكي لي اللغة هذيك. بنجم انا نسمي ويا ال point لا. يا خويا وجدي. ما ينجم حتى شيء. éliminé انت تو وجدي. ليش اسمه ال axial اللي يلعب في السعودية؟ جواد. جواد اليميق. عطيوه. موجود. عطيوه. يعرفوا. جواد اليميق. يعرفوا. موجود. باهي en principe جول كوندي. باهي عندنا باهي عندك اللي يلعب على اليمين. مازال معناها axial في المروك. بلاش مازال خلنا بعضنا. axial في المروك هذاك وسط في مصلحة فرنسا نجيبه. و axial في فرنسا. وسط في فرنسا. يسقط. اللي ما عادش اسكت. واضح. كامافينجا كاما هو فيني. كاما فيني هو éliminé وجدي. فيني هو فيني هو. بالنسبة للاعبين اللي بقاو. لا لا مازال نلعب. خلي الجلد مازال. باهي كان هو اوبميكانو ما لعبش ولعب كوناتي. شكون لا اسمعني كوندي يلعب arrière. كي يبدا يحكي بثقة بالنفس تهاجم. يجيبوه. donc l'axe اللي مازال في فرنسا ويليام ساليبا. مش ساليبا. striker انس. مازالت strike. ما مازالت ال strike بلا بوستويت خاطر قلت لهم الكل وانا ما قلتليش. axial في المروك. المروك. axial في فرنسا. و axial في فرنسا ووسط في فرنسا. وسط في فرنسا. صعيب تطلع. وسط في فرنسا وصعيب نطلع. و l'axe به l'axial ماهوش طلع. بدر بانون l'axe اللي لعب نهارتها. به l'axe اللي في فرنسا خلينا نحاول نجرب مع بافار. لا strike. هاي سمي لنا شو بقى. قالك فاران. والله اقسم بالله نسيت. وقالك فوفانا في الوسط. ليه فوفانا ولا نسميه. شكون l'axe ماروك الثالث اللي لعب؟ وداري. اشرف داري. اشرف داري. سيد الحكم سمعني كالترب ال score العزيز الغالي هكا. نحبش نسمع انا score. عنا في ال score كيما العادة. بالذيل الترتيب. بالذيل الترتيب اللي هو فاستي ب6 نقاط. كاملين 6 من 44. من 44 نقطة جاب كان 6. حتى contrôle ما يخلطش. ماهوش في forme. شوية. وعندنا وجدي كيكا وبرا يعدي يروح ويتنفس جايب 12 نقطة. في تشكيلات déjà جايين على كيف والحاجات اللي هو يحبها. ظاهر. والصدارة يعني عادي. والصدارة نستناها حاجة كيف هكا. مروك. والصدارة الأنس 16 نقطة. تستنى من واحد قال لك نلعبوا بثلاثة في l'axe. عمل لبسني مريول مانشستر سيتي بالسيف باش كي تجي تشكيلة مانشستر سيتي ناخذ. انا شفت لبسني كينيا طلعني. نبداو بالسؤال رقم 1. بسم الله. عدد أهداف زيدان في ال Coupe du Monde هل هي 5 صحيح أم غلط؟ الكل نسميهم لك بونتو بونتو. ما يسميهم لك بونتو بونتو. ثلاثة اجابات غلط. انا اللي هما شنو هما 6 buts. خمسة بالضبط. مركز خمسة. زوز في 98 وواحد في 2002 وواحد في 2009. ال finale نسيته، البلانتي ذيك نسيت. 98 معناها مركز هو finale. تذكروا شيء وانتم. السؤال رقم 2، مانشستر سيتي في عام 2017 2018 كان هز البطولة بفارق شاسع على ويست بروميتش اللي هو متذيل الترتيب ب 69 نقطة، صحيح ولا غلط؟ يعني بيناتهم 69 نقطة. بين الأول والآخر 69. لازم 69 بالضبط. اي يعني لازم. وعلاش 69 انت حطيت؟ رقم مغري. مش انت. تحس رقم مغري. انا من البلاصة هذيا نجم نقول لك كان صحيح. فاستي إجابة غلط. وزوز صحيح. معلومة صحيحة. إيه شنو الحاجة اللي تخليه يعطيني 69 بالضبط؟ النادي الافريقي الله في عام 2014 2015 اللي هو الموسم اللي هزت فيه البطولة كان سجل 71 هدف باش تحصل على البطولة هذه، صحيح ولا غلط؟ 71 هدف وبكل فخر. معلومة صحيحة. والإجابة هي غلط. لا واش ايش كتبت؟ غلط. غلط باز. جمعية كي تلازم تجمعهم الجمعية في بلاصة كل ما تيوش 70 buts. لا مش 69. عارف الصبر ولد 69 buts. ما يعرف الصبر ولد خليفة. ألعاب اللوحية. واش دي قد اثنين. خليك أمور لوحة ما ينجمو حد. إدرسون حارس فينرباتش التركي تم بيعه ب 18 مليون يورو من نادي مانشستر سيتي، صحيح ولا غلط؟ الإجابة هي غلط. ب 11 مليون يورو. علاش 18؟ ما رخص. والله حسيت والله. أنا عدلت وجهي. اتحاد ستاديوم ملعب مان سيتي يرفع 55,000. 55,000. هذه باهية منك هذه. باهية باهية. أنا شو نقول غلط. و sûr زاد خاطر ما يهزوش بال 55، هذه ديما تلقى 53. الإجابة هي صحيح. الله. 55 و800. 55 و800 ثبت لي في الإجابة. 55,097. يعني معلومة غلطة. donc معلومة غلطة. شنو وجهك بالرقم بالعبد؟ شكون كلنا غلطين. شبيك زدت واحدة. déjà اثنين. وجدي هكا. السؤال رقم نداروا على بعض. السؤال رقم 6، وائل جمعة. الله. وائل جمعة انتقل من غزل المحلة للأهلي المصري، صحيح ولا غلط؟ اللي يعز عليك ما لعبش في غزل المحلة، لعب في النادي. الإجابة هي صحيح. الله، ماهوش ابن النادي؟ ماهوش ابن النادي. الله. تعال لعب في غزل المحلة، هاي في بال قصدها اللي أنا ما لعبش في غزل المحلة. من 2011 حتى 2020 نادي يوفنتوس يهز في السيريا وحده، صحيح ولا غلط؟ ما عملتوهاش وجدي. ثلاثة إجابات غلط. هو صحيح. شو اللي عملتها؟ لا صحيح. والله في بالي 2019 هزيناها. العام من بعد ممكن. السؤال رقم 8، آخر مرة هزت لازيو سيريا كانت عام 1999 وعام 2000، صحيح ولا غلط؟ saison 99 2000. saison 99 2000 صحيح. الجيل الذهبي الأولاد باش تحطوا في مخاخكم. يعني مستحيل ما تهز فيه بطولة. هزتها عام 99 2000 والعام اللي بعده هزتها روما، وهذه معلومة صحيحة وأنا متأكد بنسبة 100%. والناس صحيح الإجابة متأكد. الجيل الذهبي وكاتب غلط. حبيت نغلطكم. حبيت نغلطكم. مش تحبس غلط. السؤال التاسع والأخير. يا نعدل يا يربح واحد فيهم يا تزيدهم فصل. في الموسم الماضي سجل انتر في ال saison كاملة في سيريا 80 هدف، صحيح ولا غلط؟ 80 بالضبط. 80 بالضبط. نعرف شنو نقول 80 بالضبط. اي انا باقي تو نلعب نشوف فيك. يقرا لك في تعابير وجهك وتعبير خشمك. ماهوش بالضبط 82 buts. 84 هدف. 82 buts. الإجابات الثلاثة صحيحة، سجلت 79 هدف. يا واحد فيهم كذا بالرقم. وبعد التعادل نلتجئ للسؤال الفاصل. اللي هو يقول في موسم 2018 2019 سانت اتيان هو من حصل على المركز الرابع، صحيح ولا غلط؟ في Ligue 1 ولا Ligue 2؟ في Ligue 1. موسم 2018 2019. سانتيتين فهمتك. سانتيتين كي كان لعبت Champions League. سانتيتين الخامس. والفائز هو فاست. سانت اتيان في المركز الرابع 59 نقطة. الله. لعبتي المفضلة السبعة الحية، سؤالك سيد الحكم. هدافو الدوريات الخمسة الكبرى موسم 2022 2023. نبداو من فاستي. اعطيني الخمسة الكبرى فقط. اعطيني اوباميانغ. اوباميانغ موسم قديش؟ 22 22 23 موسم 22 23 مش في السعودية اوباميانغ. Strike. موسم 22 23. اي نعم. باهي دوريات الخمسة الكبرى 22 23 كيليان مبابي. كيليان مبابي 3 نقاط. نبداو في السيف احنا. كاين نقطتين. يعني انت خلطت من الاولى؟ اعطيني ليفاندوفسكي. ليفاندوفسكي 7 نقاط. قاسية قاسية السبعة الحية قاسية. ال classement حسب بونتويات. ايرلينغ هالاند. هالاند نقطة. في السيف. ايموبيلي. 22 23 صعيب. صعيب 22 23. Strike الوجه. العام هذاك شكون هذاك؟ 22 23. اعطيني مو صلاح. مو صلاح ما ماركش برشا. 22 23 الفيكتور اوسيمان. اوسيمان 5 نقاط. زلنا شنو الارقام مازال؟ مازال 6 6 ولا 4 وكا 6 ولا 4. والموانات نبداو على بركة الله في الموانات عند خونا وجدي. لا لحظة حتى نجيب اسم صحيح يعني. تبدا بالموانات. زوز كاسحين وهو خذا راحته زاد. صعيب يطلع. خذا راحته بزيد. ينجم ياخذ strike وجدي. Strike. نتعدي اللي بعده. 20 23. 20 23 موسم هذا. موسم بقى 3 سنين. 22 23. Donc اعطيني اعطيني strike. سون. سون. باهي انا توا باش نمشي للحبيب قلب وجدي لاوتارو. لاوتارو مارتينيز. موبيلي ما فهمش الجمعية ذيك راه ما يجيني منها كان الهم. ما تدوخش ما تدوخش. الجمعية ذيك ما يجيني منها كان الهم. بلا عاود للسؤال. هدافو الدوري في الدوريات الخمسة الكبرى 2022 2023. طيب شوي يعني انت تلعب من بكري. مش نلعب، ما حسيت اني تفكر الدوريات الخمسة الكبرى معناها فما المانيا فما فرنسا اسبانيا انجلترا ايطاليا. Strike بس Strike ويخرج. نخلط عليه انا ان شاء الله ما نجيبش واحدة من الموانات. شكون ينجم هو؟ والله ماهوش مستبعد برشا. لا مستبعد ولا ماهوش مستبعد. مستبعد. هوغو إيكيتيكي ولا مازال ما بداش ينتج؟ Strike. بيجرب هذه وهي مستحيلة، عارف أنا ماهيش تخطف. سورلوث مش موجود. عرفت كيس العام بالله سمينا اللي بقى. بقالك جوناثان ديفيز، صعيبة صعيبة. جودي. صعيبة صعيبة. normalement بطولة فرنسا. اي ما لقيت حاجة. جوناثان ديفيس في المرتبة السادسة، وعندك في المرتبة الرابعة ألكسندر لاكازيت. أكثر اللاعبين مساهمة في الأهداف تسجيلا وصناعة في الدوري الإسباني، يتم الترتيب بناء على عدد الأهداف المسجل موسم 24-25. واضح في الدوري الإسباني، فهمتك. يعني في حالة زوز égalité يمشي للي عنده بلانتيات أكثر ولا assist أكثر ولا شنو هي الفازي. نحكي تو على أكثر اللاعبين مساهمة في الأهداف. مساهمة كاملة. واضح، نبدأ مني. تفضل. 2024-25 اللي هو الموسم الماضي. رافينها 3 نقاط. باهي ما همش باهي الحقيقة واجد. عندي اسم في مخي. مبابي نمشي ديما في مبابي واحد نقطة. تشوف لي أليكس باينا مرتبة 12 striker. باهي عمناول خلينا نستنى في الصيف ليفاندوفسكي نقطتين. نبني كيما ارتيتا، نبني بشوي بشوي بشوي. اذا نمشيو في واحد عميق شوية، قلب الهجوم تاع السوسيداد اللي اسمه قلب الهجوم تاع السوسيداد. استنى نشوف واش يعمل هكا ولا هكا ولا طايش. قلب الهجوم تاع السوسيداد الزبال. واش موجود؟ مش موجود، مش هداف، مش لا كدرش. ما لقيتهم سي سورلوث اسمه سورلوث يا صاحبي، ما ننصحكش زاد دبر راسك. تعطيني سورلوث. ما ننصحكش. سورلوث 6 نقاط. اباي تي موجود. الله ونعاون فيه انا على فعله الباهي مثلا. كيفاش تعاون فيه؟ باهي تا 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 ذاك القرش فيران عمناو نتفكروا دار وعكل نجم يكونوا معنا في ال liste، ما ينجم. فيران توريس مش موجود. striker نعم من موا. كاستانيوس. منين تعرفهم يا اخي انت العباد هذا؟ كاستانيوس مش موجود. striker اخر في كاستانيوس كان بتاع 3 بونت والزحك اللي فات فيهم بيلينغهام عمناو مشو كاستانيوس. تفكر فيه راك انت برا بيلينغهام ما عليش. مش فيني ما سميتش بيلينغهام. شنو هي الحكاية هذه؟ هكذا حاليا اعطيني ما هي حصل بالله يخليه. انظروا إلى هذا القط، إن هذا القط الذي ترونه الآن هو قط خطير جدا، إنه عميل استخباراتي. اعطيني جود بيلينغهام. والله لا تحشمها، ان شاء الله يطلع مو. والله لا تحشم، والله تستاهل، والله تستاهل، والله ما شاء في مخي. ميسالش باش تنحي العقرب نتاعك. لا خاطر والله مش هو اللي في مخي. علاش سمي فيه؟ البس يا معلم، البس. باهي انا عمناو اللي نتفكر انه سورلوث والفاريز في الاهداف قراب لبعضهم، كانوا ماهمش متعادلين، اما الفاريز عطاه assist اكثر، donc خرج جرب خوليانو الفاريز. الفاريز مونزا. الله باهي انا 3 points توا. ما عندي غلطتين انا. باهي شوف لي نيكو ويليامز. نيكو ويليامز ما مش انا شوف لي striker تاعي نيكو ويليامز. عندك واحدة strike واحدة فاصل. اعطيني انا في بلاصتك نمشي في ايناكي ويليامز. نيكو ويليامز ما تلمش. اعطيني فيني. فينيسيوس جونيور moins deux. حطمت ارقامك القياسية الكل. لامين يامال عطى برشا assist. لامين يامال رقم 5. والله تعدي لي للرابع، ما زلت انا يا ودي عندي strike برك انا. مازال كور به سيء. اعطيني اعطيني ليفا. strike الفصلي الثاني به. يا رب شكون يطلع يا ريال؟ ما عنديش كعبة كيس عمناول، ما عنديش به. ما نتصورش جيرار مورينو. لا عمق. لا هاي فاستك. بيلعب numéro 4. اي ليش طلعوا زاد numéro 4 في جمعية كبيرة. اعطيني جريزمان. جريزمان. moi. مو كملتهم. كملتهم، خذيت عليهم المانات. مازالت لي انا. مازال عنده. مازال رقم 4 عشان نجرب فيه. 7. لا، 7. 7 بدينا بيه، مازال 7. مازال. طلعت 6. يضرب 6. نجم ناخو. باهي باهي. تعطيهولي. دقيقة دقيقة، شوف لي بورخا جلاسياس. مش موجود. حسس الممثل. يا ودي جلاسياس ملاعب يغول يا ودي. هكا كم لنا ترى برخا ما يورالش يطلع. لا لا يا ودي. استنى، كم لنا الاسامي اللي بقى؟ اللي بقى ايوزي بيريز. إيه. مستحيل. ورقم 4 أنتي بوديمير. والسؤال الأخير في فقرة 7 الحياة، وهو يقول أكثر 10 لاعبين مثلوا منتخب إسبانيا. عنده وجدي. تفضل سي وجدي. باهي نمشيو شوية عمق. خيسوس نافاس أنا متأكد. خيسوس نافاس مش موجود. تراك باش تدي موافقة. انا الموانات باش ناخوهم انا بحاول. أنا باقي نحيلك في الموانات في بالي. اعطيني في السيف، اعطيني راموس. سيرجيو راموس نقطة. إيه. جيب السابع، جيب السابع، ما تحبش تجيب لي. تحية. صاحبي. تطيح في الفخ. حبيبي اندريس انيستا. انيستا 5 نقاط. مانيش بعيد. تي انيستا. اللي بعده والله هو شو نسمي انيستا ومن بعد تضامن. اللي بعده هو السابع تهنى. خذ لي تشافي. تشافي 4 نقاط. ما تحب هكا انت نمشيو هكا. هاي. نحب نمشيو هكا. امشي امشي. باهي باهي باهي، اعطيني سيسك فابريكاس. فابريغاز المرتبة 10 moins 3. نجم strike في الحلقة. نجم. ما فلت حتى واحد. الموانات. اخي نلعب عليهم. صارت moins trois ب strike. هذا الكل في بالي بيك في strike انا. باهي. فابريكاس. سمينا احنا تشافي. لا. انيستا. شو اسمه؟ donc نسميو ثالثهم سيرجيو بوسكيتس. بوسكيتس 3 نقاط الأنس. ثالثهم وثلاثة نقاط. شوف لي كازياس. صحيح كاسياس بنسبة كازياس 100%. نقطتين. نقطتين. باهي مازال عندي واحد متأكد بقى منه. سبعة السابع. كهو، بقانا السابع والسادس ولا السابع كهو؟ السادس مازال. قال الثالث. الثالث سميناه سيرجيو بوسكيتس. قال السادس والسابع. والمو شوية مونات. واضح. باهي اللي هما عند السادس والسابع. فاستر. نجم نخلط. تنجم. نجيب السادس شنو نجيب السادس والسابع. يا وجدي شوف ال moins deux هذه. أنا ما نتصورش. شوف ال moins deux هذه واعطيني نينو توريس. نينو توريس moins deux. Normal. بالرسمي اللي باقي صاير ما هوش عادي، العباد الكل في بالها حلقة scripted تو impossible كانش تقنعهم. حفظهم. حفظهم عندي. خذيت من عنده فاس كيلك الموانات كله ورجعت. انا اي عندك وقت انت باهي باش Normalement كان توريس في ال moins، تصور راؤول غونزاليز لعب اكثر منه. راؤول غونزاليز 11 يجيك strike. ما عندي حتى توريس strike. لعب. باهي انا عندي شوف لي كابديفيا. ليه؟ بالعمق هذا. جملة. عميقة. فاستي مازال يلعب؟ مازلت انا ما عندي حتى strike. انا فما عندي واحد زوج. ظاهر ما فهمتش كيفاش تو ما سميناه. باهي. شنو نسميه؟ لا. اعطيني تشابي الونسو. تشابي. لا لا. Moins un. Moins un. لا والله لا، قصد البرنامج الساعة. My foot, my hope. All my stories, all my struggles, all my hopes. All I do, I can't even resist. Oh my God, if it doesn't, oh my God. انا يا صاحبي متاكد اللي الانسان هذا ما دام انت لعبت على الموانات الكل راهو باز في ال liste الكارلوس بويول. كارلوس بويول. باز. رقم 13. الله. بعيد كل البعد. الله على strike. Strike الثاني لأنس. ما عندي حتى strike. ما عندي حتى strike. عنده حتى عنده Strike. حتى strike فاستي وجدي زوج باش نلعب Strike وجدي شوية. انت زوج strike وجدي. باهي تشوف لي بيكي. بيكي اللي أكثر من هو بويول. جيرار بيكي 12. باهي donc strike وجدي خرج. وجدي out. شوي حاجات في وجدي strike éliminé. شوف لي شوي حاجات في القديم. وسام اعطيني. اقوى arrière droit في العالم. كارفاخال. كارفاخال. بالرسمي كارفاخال لازم يكون موجود. ليه ليه؟ كارفاخال ماهوش موجود. ايه strike لول. يودي اسمعني، هذوما جماعة دوم. لا لا ما فيشنتي ديل بوسكي، صدقني العهدة علي. العهدة علي. به فما هو تركيبة الوسط هذيك كان ناقصها واحد تو ما سميناش. قصير نكير شعره طويل. هو دافيد سيلفا. دافيد سيلفا والله. نجم السبعة الحي، نجم السبعة الحية بامتياز بدون منازع. ترجع الفاستي. اللاعب هذا تيدير بوسكي. انا ما عادش نجيب تو، الوحيد اللي بقى لي دافيد سيلفا. في وسط الميدان ولا في قلب؟ عام من عام بالله عام بالله عام. انا ما نجمش. طلب وحيد من اعطيني ارجنتينو. ارجنتينو. اعطيني مازلت عندي strike. انا مازلت نكور فيك صاحبي اللي نسيت القصير المكير. يا مكير نتصور هي مستحيلة. تياغو الكانتارا. لا لا تياغو والله ساعات نحشم كيفاش انا هكا وانت يعني تطلع في السبعة. تياغو دافيد سيلفا. اعطيني strike. فالديز. خذ strike كما قالوا. كملت انا strike واتي. كلكم كملت. وبالنسبة للمرتبه السادسة اللي انتم ما نجم حتى واحد فيكم يطلعها، شكون؟ خليوها للمشاهد، المشاهدين نتاعنا هما اللي يطلعوها. واضح. كعادة تسمعني كالطرب خاطر حاسس score حاجة يا صاحبي رهيب. بالنسبة للفائز هو انس. هذيك ما فروغ ماش 24 نقطة. عايشك. فوز كاسح وساحق. لقيت النتائج. تحته وجدي. تحتي بالرسمي تحتي 9 نقاط. ايه وكل نجم. وصدقني النجم السهرة ما نحشم حتى شو نسمي له score. 3 نقاط صاحبي. باش تعرف مردود دون المتوسط. باش تعرف اللي هذا هو فريق الاعداد. بالنسبة لك انت نشري الكراديو مع الكاميراوات. اسمع juste حاجة برك اللي انا راني اللي جبتهم اللي هما في المراتب الثامنة والتاسعه والعاشره. يعني يا خويا normalement تاخذ ما اكثر points غير ظلمناك. مش normal. كي نبدلوا اللعبة اسمها العشرة الحية اسمها السبعة الحية. كانت حلقة فيها برشا دراما وبرشا اثاره وفات كالعادة بالفوز اكسع انسان في اللعبة. لا لا مش انا اللي فزت انت. كمل. وفات كالعادة بفوز اكسح انسان في اللعبة وانتم ما تعرفوا شكون. يا ودي انت اللي فزت مش انا. وجدي لعبه عادلة من غير بالك صاحبي. والله اللي حسيته ما جاب لي حتى سؤال على ايطاليا وما سالني حتى شيء على الحاجات اللي انا نحبهم، donc ما هيش حاجة. انا juste هذا كل ما يعنينيش. انا سالتك على الانتر خويا قداش ماركات في ال saison اللي فات مش بعيد. تسالني في صح ولا غلط. سيد الحكم. سيد الحكم ماهوش عادل، ونحب نقول حاجة لسيد الحكم مادام فات الحلقة اللي هو ما نفعني في حد شيء. خويا الله يهديك وحسبي الله ونعم الوكيل فيه. حسب والله ونحب نبكي والله لا نسامحكم. يوسف السرايري ولا شو اسمه. اعطيوه الكلمة اخونا الخاصة. انا هذا كل ما يعنينيش، نستنى في حلقتي انا وضيضيك خاطر حتى كان ما ربحتش هو مش بيربح مش بيشوف الربح. واضح. وانتم كان عجبكم الفيديو ما تنساوش باش تعملوا like و abonner واستناو الحلقة القادمة. ويروح.